السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتنا متابعينا مباشرة من محل أثاث الثقة ومن قناة محل أثاث الثقة. مرحبا بكم خوتنا، اليوم جبنا لكم هذا le salon. كالعادة أثاث الثقة تعودكم دائما كل يوم بموديلات جديدة من الصالونات، تشوفوا صالونات دائما بألوان جديدة، تشوفوا غرف النوم. اليوم جبنا لكم هذا الصالون pilote. هذا الصالون خوتنا متكون من 7 مقاعد، 7 places. ندو نظرة خفيفة على هذا le صالون كما راكم تشوفوا. هذه ال banquette تاعو تاع 2 places، هذه ال banquette تاع 3 places، وهذوما تاع بلاصة خاوتنا. دركا خاوتنا ندخلو في les détails تاع هذا le salon. يعني هذا الصالون خرج رائع رائع بزاف، واللون خاوتنا يلعب دور كبير كبير. يعني اللون والقماش هو اللي يبين الصالون. في هذا la couleur خرج رائع بزاف، خرج شباب خاوتنا. ندخلوا لتفاصيل اكثر. شوفوا le dossier تاع هذا le salon جاي capitonné ما شاء الله. الناس اللي تخاف من القفالي رانا ما درنالوش القفالي، و les salons تاعنا اللي فيهم القفالي الحمد لله كامل خدمة متقونه. شوفوا خاوتنا la finition تاعو ما شاء الله، الله يبارك كما راكم تشوفوا. les pieds تاعو toujours في le hêtre، حاجة solide، parce que في الصالون ال pied هو الصح، هو راح يتحمل الثقل تاع le salon نفسه ويتحمل الثقل تاع اللي يجلسوا عليه. سما de préférence يكون en bois hêtre، مخدوم خاوتنا ب la D30، سما ما تخافوش يحبط ولا. وكالعادة خاوتنا في les salons عندكم خدمة ما بعد البيع، عندكم خدمة ما بعد البيع. خاوتنا هذا الصالون اسمه pilote، صالون pilote هذا هو الاصلي خاوتنا، ونحذروكم من النسخ المقلده. خاوتنا السعر تاع هذا الصالون هو 16 مليون 800، 16 مليون و800. هذا الصالون متوفر حاليا في محل اثاث الثقة، وفيه الالوان. الالوان خاوتنا راح تشوفوهم الان في الشاشة. عندكم les gammes تاعكم سولو، مايا، انزو، وعندكم باقة من الالوان، وعندكم الحرية في الاختيار. خاوتنا وحبابنا اللي عجبوا هذا الصالون ما عليه غير الاتصال في الارقام اللي راهم في وصف الفيديو ولا في اول تعليق. السعر تاعو نكرر هو 16 مليون و800، ونساعدوكم كالعادة خاوتنا. اتصلوا بنا فقط، والصالون pilote modèle pilote يكون عندكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش كالعادة الإعجاب والاشتراك في القناة ونشر الفيديو إذا عجبكم. والسلام عليكم، سلام.